فأولئك مع الذين أنعم والصديقين والشهداء والصالحين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما بسم الله لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره
ليظهره على الدين كله وكفى بالله. هو على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول محمد هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد والذين معه أشداء على الكفار والذين معه أشداء على الكفار
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم والذين معه أشداء على يبتغون فضلا من الله ورضوانا بسم الله قل أعوذ برب الناس ملك الناس الذي يوسوس في صدور الذي يوسوس في
ذكروا